1 2 3 4 5 When you're ready, sudah ada dekat sultan. Sabura نحصره بس أريد لهم sabura. كده هم بيبان جبرج. كل الزبائن اللي مخينه. جيمي مسؤولي تجدوا بفاري هو ماري هو. عسى تجيبه خنزيرو تبريني على أسلام أيرو. agak tanya sesuatu berikan ya كنت أجنبي شفنا فيديو إذا كلهم زغون الراجل ما ينبوشتي زغون متيون زي متيون قاعد عين رسنا من 5 متر حجز قبرو صورة يوم فيديو إذا كلهم يا فيديو إذا كلهم Dia tidak sebenarnya. Kasar, ay dun guri sa garal. Mit ka pa mo, bago yung kamasiha. Wala. Rafi taala ba? Antay ito kung nabat. Tata bujua bagwaro ata for hawa sili ako na ikalat ka. Brother, ito ba? Hindi tayo bertemu. Ito garam da sa ano din dalo. Ay tahu na ba brother intang kubur ba ata sigir na ba berna Nauri. Pasal itu. Itu di anas andai lekal musilka. Yes. Malas kamera. Tapi ini ko ni bejak. Ada na ba galo terus جدنا عيد طاقة هذه عرفنا هذا ولا عديها وكعدس مرة يعني هذه مسمار خطنا من مكان كل مكاوات لو قالوا ماذا توس كان قرطعيني يبيك بلا سيارة لوني سيارة بتاعت مدرسة صوت بوليس حسب مكان هنا هاي دونكي برادري سلام ويلكم إذا أود بوليس عارفه أبو سني ولا بتاعي وقاعد حنسنا هم في تيك توك قديش كانوا وين بويد لون بتاعي ولا أنا قديش يقدر بك يا سكني أنت مهنج بريا سس نبكال نتوينا ما يدي دوب نسجرنا هاي نبرازري كم دي كنسا هم طاط لنا داتنا دوب نسجرنا برازري بس كومندي شغل كذا ما يالله مكتوب شغل ده هم جالنا نورها سدر كان لك عادي بناي بك خلاص انت ما هاجرنا هم مهسر هنيرنا لك سدرنا هم جينا نصر عالم جبنا يروجل ها مرحبا يا سيستر سلام بس جيلان دقي جيلا خوينا لك خلاص سدت لا نورمال لي برازري ان شاء الله يا ابي الله خذ لي غيره وحط ساعات كيف تغدر لي يا تدري كبر له قداس بدي از سوات عزو لو انت كميلات كله قليلهم كيقرصوا خوات مغراسي لغنا انا هي اليوم حصلت ضحك هذا يا حكي انت دم دولو كاميرا تقولوا وا ترى نفسها تغير على ما ردي قال لي ما جنت رايك يقورو يوم لو قال لي حقه هو عيساني وحكي جدا حكي برادر اللي حكي عرنجه تمو انت كان مدير ولا دهاتي ده كم دنتنا حال تسمع كل صعبري صبغ هذا تمغى
هي بلادي خطايا يرجع وغير في توصل يوم تاني بعثر يقولنا عشان كده انت بتذاكر راجل اوكي بتهيأ بيفيد انه يدور دي وي غرفة الدرار وهي تقرن يا وي ادوني راي هذا عليه بعد هم تقولوا على عباس وعليه برازيل هذا هو با كلام تاينا وقت مالكو جروب سينا كان يرنا برازيل يا انتم شيخ محمد برازيل حكيك شيء تعمل يا تنزور كوا ولا كيسان يرا حنسي تمد سرحنا هم قليل خوينا غير مكا سمني أبزول كوا ما تمشين إن شاء الله بكات تكسر ساعتي تخاكون على هذه تومي هذا عميد باوز هذا هو أنا صغر مكازيم إذن سرع كل جزء إذا ما عماشين زي جنسنا إلى جوتشوانا يحس صنع خلص لبهم لعبك أنت كم يا برازيلي بساي كم إذا قلت يا كم يا هو كم لبهم وطنا برازيل إن شاء الله كذي كم زي إن شاء الله بكون نقدر كم زي كبساي واسبرا جلست بحار ولا خاص بتعامي لبهم يقرر ماتي ما هو يتو بس أي ناس ماتي بس أي مالتي في غير مكان بس أي كا بكا لأن نفهم حلاف مالتي هجي أبناتنا قومي أب تفترنا مالتي هجي كم إن شاء الله حلافنا بقدر من سوي يقرر وش يقرر مالتي بس أي قلنا نقدر كويكون برازيلي بس أي كتور والله حاسس بس أي بكا خلاص يوت كم مخال مالتي ودخسو غير أتاه كمان ودخسو أتاه بعد غير هنا كمان نحاد سبت عمينا بس أي نمبر يا أخي دي هو باش جلس ده حماسين بريت خايف كلام بريت خايف كلام بوليس عارفه لا كم يكون لا كم يكون كم زي مكيا أنا كم تجي فتانا كوي ما سبات كذا عالم متوفي الدلانة مالتي زقيم سب كوي مسب كنا مسكنا برازيل أنا ناس أسد برازيلي أنا ولايتي بكره كوي مسب أبيوتي مسكنا برازيل ناس أسد إذن برمالي كل ناس أمالتي يعني كله أنا حجيت فتنيها كم زي بعدتنا تيكون كمالتي من هذا الحبر السماء أبي ودي الحمد لله أمتى درجة ودي الحمد لله الجزء من أكمل كنا هذا ودي الحمد لله سي سها يرداكاي كنا مالتي أنا آخر داكاي تدام دخل مالتي أزي نحن حبر السبقين أمتى ودي قالون تلكاني أكبر بسروران نسي بتعمل صيفة مالتي حجي أبي وتي بعدتنا أنا بعدتنا حسن أنت عدتنا مالتي تيجي على تو أنا بكا صدقاء يفكروا السوزي نهارنا يكون أنت لهم زروا صدقاء دي سما سونكا بكا خلاص نهارك يكون ماتي دين جرا هاي تبلاني عن برازيل زي تقرب لكم عدي تبلاني عن سمعني ودسبكا زين هتكسب نهاتي يتبلاني عن ماتي أجي أنا كن على توي قليكم بماتي بعد من شوي برتي على أنا تي فوق ماتي على كنا يا كدرناك سبوك جرنا فلتينا سبوك جرنا خنزاربلون دلنا خنزاربلون يدلنا ماتي جين على سنة ربع خمسة بلو فايدة خمسة بلو قصل بك على سنة ما تقصل مالك كي كم إن شاء الله قصلي نحس تاريم بلاد تاريم كا تفون يحمك يسعى كاري وتكامل ماتي نحد سب كخل سبعة يكون كان تلك تنسي كانت تخون كل جديد واشتخا حلنا خان بكان دو أسكا حصنا برماتي كسرت أي بركان نحد سب تبدلك أو اشتخا حلنا كل جديد حلنا هاي زوارا كمالتي سب أنا سب كبدل هيدلني دكلا حجي دخلنا سب كبا على ذو حاصل خلي تاي ما عليتنا سب مهوني زمان مالتي السب تفضل له مالتي كما حصل بقام قاعد زارسة أنا حجي أنا صان بحال خلطة عم كان زارسة أنا صان على تو تلون تخلي أنا جين على تو لك حال عم كان زاروا أنا مساق اختار لك أنا يدلني أنا مالتي
عيتو مالت بحد عنق الزارب مثل الله يدلو مالت أنا حجي ود بيترس ما نيتم مالتي قلت عنق خلنا ثلاثة عنق عشرة ختم أولا بربعة ختم أولا أنا حبوس يكون مالت نزيد علينا ده حسبه تقولين غير مالت كسرنا ده وا أصل أمر يقولوا بعد جيم فلتوا عنه جيم سبات جيم كو فلتوا ما يدلني ود بيترس بفلت مالت هجي بنتهم لك الله مالتي أتي حبرت سمنا الناس أبي وديقهم اللون تلكاني أتخابي أو رجع وديقه كل ذو بقى تقريبا لم سمعت حماسين سراي أقول زايدو سلسة أو رجع طليو وما ديكانو أزيد تنكم في الله خان هنا تبغى راسلون قلت خان هنا أزيد طعم هم جيبلون هنا نقال سكوال لنا برادري كذو وصو بقى خلاص كذو وصو تلك أساس كحماسين كبسرة كأقول زي مبار سوس أتلكاسي على توي كنا ماتي سمني حساب وعمك بخلط عمك بحنت عمك راسي سلم دين فرادة نزل نحر بخال ردي تقولهم كسر قيل اسمع دلهم وا بعد دي فتانين كترني ولا حد السبا أرماتي درجة انت مكترنا أنا برادري هذا سب بلبي بكار هذا سب بكوري كسر قدايا أمر تايم مكترنا عمايل بحيلنا حاول كنا سب كنا نقول أي قيل نيما بعد دي فلت تنقلني أقول بيجي تنقلني حساوي كل جزء قحص تراي دخل ماتي أمو داتا فايدة يبل ماتي مدنا قال اللي وقاتيبو تيمسز مسل ماتي نفسه بكا حتى عابز خيل نفسه أنا أقولك الله برازري نعافة من أنا بات بحمار الدين ساعتها معلت بقيقة نحرت تتقاقي مزاحة بكا خلاص ياريتا قبلك أخيل إزيش من البونا نعطيه مالتي بلب مالتي جيجا نعطيه تقوين مالتي جيجا نعطيه تقوين جيجا نعطيه تقوين بكا إسخا حقيقينيا أنيكم بينيا إذا كان نحن نسمع بكا يغرى مباتاجي خانا نعطي قد يكون ونحن مكذلنا عبدالس بلك أخي حذر سبايخا عبدالس بلك أتكس خيرها سمنات كان نحن نعيفترين تقوين كا بكا هذا استغل بهذا عليتنا انت مالتي أنا عليتنا زي فتنا في السماء وانت عليتنا طيب كيف خبرتوا هذا خبرتوا ناس تولد خس حبر السبع يعني برادري دخول نجار ماتي أبي هو يعني بيجون ناس تعبوا بكتشوا ودشوا إلى زمان مالتي أنا خلاص قد سنة مالتي هذا سب 5 دقيقة من اللي حب فلا تقولين أنا واو مقدار دام هذا حل من هذا غير ما برادري خبز خفقوا نجار يلهم بس خطنا ود سراي نربح يزك على سراي يربحنا يلي ونحر تقالسو أكل ذاكم وحماسهم هم تقالسو مرحبا تقبلها تاتقين نربح يلو نعنا أمونغو هذا هيمانات أنا كفلا الجمرة هيمان كمان كان نزي حتى تاريخي منيش كدوم سوق الحرام برادري تايم ما تاعي تو لا انا برادري فمي فدني انا غير مكا كنا عمل بك والله يتبع هذا ما درجه كاتي وسب قبل كاخلي مو داتا جن الحمد اسيلو عم افتحتي خاي كل بيجي هذا خدمات هذا كوناكين من أنا بات سب كذا لا كدنا غيرنا كاخلي نقول مالتي أمو دادين حيري أنا هم نظام هذا سب دورنا حاول فضل الله خيلي السببين أمو دادين نسيكون بكا عليتون قسمة الخيلي مالتي أنا حجاب عليتون كأي من برادري كم تريجين صار بكا زار برادري ماشي لا عينة هارينك يا برادري يا تذكر الشيء التي حكي أيوة هكي كم زي دخل يا لوجي برادري بلا كل سلام بساي كل سلام انت الان سلام ابي عدخه النمبر يعني صراحه انت ما دفن ولا لك مصعب لك دبر يتبر لك ان شاء الله عالم تخصص حواس جزاك الله حيش
كان صعب بجزاك تحوها جزاك من حيث تعجب تعوها من كسرها من حيث نعدها نعذر كمان كمان أنت مو تسرح فلان هتدركان بجوا قبل ما يواسي كمين يسدنا قرر صراحة ناجي شيء لك محاسين بك ده اسك لا ما مثل انت عظم يا خنزارة كلنا اسكن هم حاسوه مالتي هم تعذبان يا هم اللي تحاسبان يا كم مثلهم بايشران يعني ساي ناس أخوي نسد قربني قربان ذي كل محرمك على سيا تعج عجية مالتي ذو صحت عجية مالتي والله الصلاة بزيدلي ኢትዮጵያውያን በኤርትራ ተሰዕሩ መንበሪ ኢትዮጵያውያን ንዓና ሰዕሩና ሸብሩ አይተፈራረሐ ይሆነስ ህዝብ 140 ሚሊዮን ያኩን 300 ሚሊዮን ቁሉ ለካሉ ነህና አይነትን ክቶብልና ነህና ናታቱ ነገር አንቺን ክፍና መጣውን ግን ለካሉ ገዛ ኢትዮጵያውያን በኤርትራ ተሰዕሩ መንበሪ ኢትዮጵያውያን ንዓና ሰዕሩና ሸብሩ አይተፈራ
فرار حيون الهزر 140 مليون أكون 300 مليون يقولون لك نحنا عائلتهم كفوملنا نحنا ناتاتهم نجار عندهم كفنا مسؤول يقول لك أنه جزاء إثيوبيا بيرتا تسعروا منبري إثيوبيا على سعرهم نكسبنا هاي فرار حيون الهزر 140 مليون أكون 300 مليون يقولون لك أنه نحنا عائلتهم كفوملنا نحنا ناتاتهم نجار عندهم كفنا مسؤول يقول لك أنه جزاء إثيوبيا بيرتا تسعروا منبري إثيوبيا على سعرهم نكسبنا هاي فرار حيون الهزر For life after your law degree. If you fancy the drama of a career in the courtroom, you could train to be a barrister. Okay. Yeah, I'll take that one. بقدامي كن خوي كون أنا مشتو وايد أخون دي كون أنا بقدامي مجال لو مال بجدا مع التسلو أبغى كون هجي كيف هلا كنزل كان نبراي كونن GP boys, are you ready for the match day? Those England black gold kits look absolutely top class. Are they well expensive? Got all an absolute silver quality fabric, premium breathable, and the gold filling holds up dead well in the wash.
يمسني لك بس تدي متجن حانيقة سواء Want to study health and social care? We help you apply 100% free, admission and student finance. Classes are just 2 days a week, so it's easy to balance with life. Don't wait, tap to apply before it's too late. Want to study health and social care? You need dental implants, but not at that price. Instead, you can get it for this. You need dental crowns, but not at that price. Instead, you can get it for this. You need dental veneers, but not at that price. Instead, you can get it for this. And for full mouth treatments, we cover your flight and hotel. Click below to learn more. You need dental implants, but not at that price. Nah,